بغيت نهضر معكم بالدارجة باش ال message ديالي يوصل. قرا تشوفوا les étoiles اليوم في عيني وانا كنهضر معكم، حيت كنهضر بواحد الفخر. Je suis fière de moi. هاد النهار كان عندي مميز بزاف، والقصه كاملة اصلا بدات هذه عامين، وبغيت نوصل لكم هذا الاحساس اللي كنحس به، وبغيتكم حتى نتوما تعطيو فرصة لراسكم. هذا هو ال message الكبير اللي بغيت نوصل لكم. بغيت اي وحده كتشوف فيا تعطي فرصة لراسها. المهم نرجع لكم. عامين هادي كنت في باري، مشيت عند اختي للدار، لقيتها موجده ليا واحد ال buffet sucré salé حريره ناني نانا، alors que انا ما كنتش عالماها بلي راه غنجي زعما مده طويله. هذاك الشيء كياخذ وقت طويل باش توجدو. المهم غادا غالبا نتفرج في هاد la vidéo ديالي. شكرا شكرا، حيت وقيلا كون ما كانت هي ما كنتش غادي نكون دابا هنا، كون ما وقعاتش ديك la scène داك النهار. المهم انا قلت لها وا صوبتي هادشي بالزربه، قالت لي راه c'est grâce au Thermomix، حيت راني conseillère Thermomix. دخلت الكوزينه، شفتو في الكوزينه، j'ai kiffé. خرجت للصالون، قلت للراجل بغيت Thermomix، قال لي انا ما غاديش نشري لك Thermomix. OK، بقات مده ديال 3 شهور، كنت ديك الساعة حامله، كنت ما بقاش ليا بزاف ونولد. بقينا المدة ديال 3 شهور وحنا شري ليا Thermomix، ما شريش لك Thermomix. واحد النهار اختي انا قالت لي شيماء بسينا devient conseillère Thermomix. قلت لها oui، je peux devenir conseillère Thermomix؟ قالت لي oui bien sûr، هكا غادا تربحي Thermomix ديالك فابور. قلت لها واخا، ça me tente. هذاك النهار elle m'a parrainée، خدات المعلومات ديالي، دخلاتهم، صافي عيطات لي la responsable ديالي. من بعد صافي مشيت خديت ال Thermomix ديالي. وواحد النقطة اللي كيعجبني نقولها هي انه responsable ديالي داك الوقت ما قالت لي شيماء ما عندكش الناس، ما كتعرفي حتى واحد، ما كيفاش غادي، ما بغاتنيش. ومن بعد مسكينه بدلات رايها، ومهم يومين من بعد قالت لي شيماء اجي تاخدي Thermomix ديالك. صافي مشيت درت la formation et j'ai commencé. غادي نقول لكم شكرا بزاف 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 في هذه المرحلة بالضبط. غادي نقول لكم شكرا بزاف لانه في الاول même انا كنت كنقول واش غادي نقدر نبيع Thermomix باش نربح ديالي؟ كان خصني نبيع ربعه ديال les Thermomix باش نربح انا ديالي. كنت كنقول مستحيل مستحيل نربحو. اول cliente ديالي كانت ma belle-mère، donc merci beaucoup. Ma belle-mère مسكينه قالت لي انا je vais juste l'acheter، انا ما باغاش Thermomix، انا بغيت نشريه غير باش نعاونك. وقفوا معايا ال clients ديالي بزاف مساكن، واحد recommandاني لواحد. شكرا لكم بزاف parce que c'est grâce à vous كاملين. اي واحد شرا من عندي، اي واحد تاق فيا، اي واحد il m'a recommandé، اي واحد شجعني، اي واحد قال لي شيماء continue، اي واحد قال لي شيماء تبارك الله عليك كتخدم من قلبك، اي واحد قال لي شيماء راه كتعجبني الخدمة ديالك، هادوك الناس كاملين وهما اللي خلاوني نوصل دابا لهادشي اللي واصله لي. وهادشي اللي واصله لي راه شوية من داكشي اللي انا باغا، انا داكشي اللي طامعه فيه. راني طموحه وراني طماعه، راني باغا بزاف. وداك الشهر ساليت بتسعود ديال les ventes، اللي كان خصني normalement ديال غير 4 ديال les ventes في شهرين، donc هذاك الشهر درت تسعود les ventes. ومن بعد ولاو les cadeaux، وليت les challenges، اي حاجة كنديروها كنربحها. les Kobold، ما عرفتش شحال ربحت من aspirateur Kobold، ما عرفتش شحال ربحت من Thermomix، والله ما بقيتش كنحسب، لانه ما شاء الله. les voyages، شحال سافرنا مع Thermomix فابور، كنربحو كلشي فيه، l'hôtel، ماكله، شراب، les soirées. مهم هذاك الشيء كامل ربحتو c'est grâce à vous. انا كنعاودها، c'est grâce à vous. انا بلا بكم انا je suis rien، c'est grâce à vous. شكرا بزاف. نتوما تقدروا تكونوا غير كتشريو Thermomix وصافي، راه هو بصح كيبدل لكم حياتكم و c'est un robot اللي كتحتاجوه، ولكن راه ما عارفينش باللي راه انسان مورا هذاك l'achat ديالكم راه كيقدر يحقق ذاته، كيولي عنده واحد المدخول ديالو شهري. حيت شحال من واحد بعض المرات كيمشي غير le site، كي commander من le site، ما عارفش باللي راه ملي tu choisis une conseillère راك بزاف ديال الحوايج كتعاون بهم، alors que انت راك شاري. راه شحال من واحد كيدخل les coordonnées ديالو في le site internet وكي commander وصافي، ولكن راه ملي كيختار واحد la conseillère راه كيعاون وبزاف ديك la conseillère، ماشي غير ماديا، راه حتى في، ما عرفتش كيفاش نوصل لكم هاد الاحساس ديالي، راه حتى كتولي تحس المراة. حيت انا في ذاك الوقت فاش بديت راه كنت ام عندي جوج وليدات صغار، deux bébés، ولدي الصغير كان عنده 3 شهور وبنتي كان عندها ما كايناش حتى عامين. كنرضع 100% طبيعي، يعني النهار كامل وانا جالسة في الدار وجابده المسائل. حياتي كلها تبدلات ب Thermomix، حياتي كلها تبدلات بدوك les commandes ديالكم، حياتي كلها تبدلات ملي وليت حتى انا عندي، حتى انا كنحس براسي كندير شي حاجة في فرنسا. حيت انا حياتي كاملة كنت كنخدم، ولكن كنت كنخدم في المغرب وكنت كنبيع وشري في المغرب. donc ملي صافي تانستاليت vraiment، بديت كنولد ولادي وصافي بغيت نستقر في فرنسا، بديت كنقول خصني. خصني شي حاجة quand même اللي غادي تكون هنا. اذا حبست كاع داكشي اللي كنت كندير في المغرب، محلاتي كاملين سديتهم وصافي، بغيت نخدم شي حاجة هنا في فرنسا. المهم بغيت نقول لكم باللي من ديك الساعة وانا غادا وكنزيد بشوية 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 بشويه. داك الشهر نيت كنت في البوديوم ديال les newcomers، ديال الناس اللي يلاه بادين، ومن بعد بقيت في les podiums شويه، ما بقيتش غير في la première de Bordeaux على حساب المدينة اللي انا فيها، ووليت عاوتاني la première de zone. La première de zone هي كاع la zone ديالنا، فيها بوردو، تولوز، اجان، فيها كاع هادوك les agences ديالنا. لقيت راسي وليت كنتكلاسا انا الاولى، وهداك الشيء كيزيد يحفزني، كيزيد يشجعني. بغيت نقول لك اختي، راه حتى انت tu peux tenter ta chance، حتى انت تقدري تثقي في راسك، حتى انت تقدري. انا في الاول كنت باغا نربح غير تيرموميكس، كنت بغيتي نربح ديالي ونحبس. ملي ربحتو صدق ولا عاجبني الحال، وليت باغا نزيد شويه، كنقول ونزيدها واحد الشهر شويه، دقت الفلوس ديال تيرموميكس، ما بقيتش باغا نحبس. والحمد لله اليوم قريبا نكمل عامين، دزت من واحد les niveaux، دزت خديت هاد الدبلوم ديال junior team leader، من بعد عاود خديت un autre diplôme ديال team leader. C'est des grades الا بغيتو نقولوا، بحال كنطلع grade في تيرموميكس، donc j'évolue. وهاد الدبلوم ديال team leader ولات عندي équipe، تبارك الله ما شاء الله، bisous لكاع البنات اللي معايا في l'équipe، كاع les conseillères. وعلاش كنقول لكم اليوم نهار كبير؟ حيت اليوم في البنات les conseillères اللي عندي، une conseillère داز junior team leader و داز team leader directement، و une autre conseillère داز عاوتاني junior team leader. Du coup c'était la valorisation اليوم ديال البنات ديالي اللي ولاو team leader و junior team leader. وعرضوا علينا تيرموميكس، مشينا اجان، اكتشفنا l'agence ديالهم تما. غادي نخلي لكم في الاخر ديال هاد la vidéo كاع les détails داكشي اللي عشنا. كانت la valorisation، عرضوا علينا un restaurant، دوزنا اجواء زوينه، تعرفنا على ناس اخرين في هاد الخدمة ديالنا. وما نساش العام اللي فات فاش كنت انا اصلا فرحانة حيت ربحت واحد الكالا، حيت كان اول سفر غادي نسافروا مع تيرموميكس، واو غادي لديسني، ما غنخلص والو، رابحه l'hôtel، le parc، tout ça. و une fois كنديروا الكالا ديالنا كيقولوا لي البنات: شيماء رانتي، شيماء رانتي. انا ما كنشوف سميتي، j'étais classée la septième meilleure vendeuse de France في ال VDI في les conseillères. تصدمت شويه. عاوتاني عرفتوا شنو هادشي اللي كنعاود لكم؟ راه واحد الاجواء، راه خمسة ديال les écrans و parmi 8000 واقيلا conseillères تيرموميكس ولا عرفتوا. يعني انا كنقول واش انا بصح، واش هذيك سميتي انا، واش انا اللي وليت septième de France في تيرموميكس؟ شوية دزت انا sixième recruteuse de France. بزاف عليا. هادشي كامل كيخليني نحس براسي بالفخر، بحال اليوم ولا كيتعطى بيا المثال، ولاو كيقولوا بغيتي تكوني بحال شيماء، كتربحي، كتبيعي، كت évoluer حتى الناس اللي عندك في l'équipe. واو، راه ماشي شي حاجة عاديه، راه كنحس بواحد الاحساس زوين بزاف. ونعطيكم ابسط المثال، مثلا في le restaurant كنت جالسة في la table ديال les managers، شكون كان معنا؟ غير les directeurs d'agence، directeurs de zone. وانا فرحانة بزاف وبغيت نشاركها معكم، وبغيت نقول لك اختي جربي حظك، ماشي حيت ماشي حنا في بلادنا راه ما غاديش نوصلوا لشي حاجة اللي حنا باغينها ولا ما نقدروش نديروا les objectifs ديالنا. غير جربي، غير جربي، راك ما خاسرة والو. Surtout في تيرموميكس ملي كتبداي ما كتسبقيش الفلوس ولا شي حاجه، يعني انت من جيبك راك ما خاسرة والو، كتعطي شوية من وقتك، c'est vrai، كديري هدف بين عينيك وكتحاولي توصلي ليه وصافي. ومن هذا المنبر كنقول لك اختي، الا كنتي بوردو مرحبا بك، غنكون انا هي la directrice. اختي اويلي اويلي، غيسمعني ال directeur ديالي غيقول لي: اختي انت باغا تاخذي ليا بلاصتي. الا كنتي في بوردو غادا نكون انا هي la responsable ديالك، والا كنتي برا بوردو غادي نشوف لك شي بنيته ظريفة هي اللي تكون متبعة معاك. Donc اي وحده في فرنسا كاملة بغات تجرب حظها مرحبا بك، وغادي نخلي لك النمرة ديالي في ال bio ولا تحت هاد la vidéo، هضري معايا. لكم مع الاجواء ديال هاد النهار.